مرحبا بكم خوتي خواتاتي في الجزء الرابع من قصة المنفى الغريب. بنت الشارفة، اش كديري هنا في هاد الليل؟ جاني هاد الصوت من اللور بحال البراق. بكثرة الخلعة طلقت السطل في البير، جاب الله كان باقي مشدود بالكوردة. درت عنده انا كلي كنقفقف. انت اللي كنتي كتعيط ليا من البير، دنيا دنيا، بسم الله عليك، انا قدامك اش غندير في البير؟ شكون دنيا بعدا؟ انا؟ ها حلفي بالله دنيا، ها ما جاتش معاك. بركة من الضحك، حلف باللي ماشي انت اللي كنتي كتعيط من البير. وسولي عقلك يقول لك واش انت مريضه؟ لا، شي حد كان كيعيط ليا من البير والله. OK بحالك بحال الشارفه، امك غير كتهترتو. حيدي عليا نشوفو اش كاين في هاد البير. بدا كيجرب بحال شي discours، test test، مولف بالعراسات، ولكن غير الصدى اللي كيرد عليه. هانتي ما كاين والو، ما كاين لا شارفه لا بنتها. جبت السطل ومالو يغلبني. مع الجبده اللي جبدها هو كيبان لينا واحد راس اللفعه الكبرى مخرجه راسها ولسانها. طلق السطل وعيط جبد والحفيظ الله. والسيد نسى واش موراه شي وليه. اودي اودي على الرجله. انا بلا شعور نفت عليا الميكا وتا انا عيط جبد. ما حبسنا توصلنا لباب السور اللي لقيناها مسدودة. وجا الزلط، علاش سديتيها؟ علاش شكون اللي خرج الاول؟ شكون؟ انا. على فين كنتي؟ كنت في الجيحه اللي ضربك. انتي مالك؟ عيات الزايا ما تقول لك ما تغلقش في الاندية وانت داير فيها باطمان الجوع الكحل، وانت وقفتي على هضرتها. هضرتك زيديها في راسك. دابا كي نديرو ندخلو؟ تبعني تبعك التابعة، قول امين للمدعين. مشينا دخلنا من اللور. منين دخلتني الزايا نهار سرقت القرآن. هاي هاي على سليح فانا خاصني نسد هاد التقبة. وسدها وشوف منين التقبة. ازعما تدخل ما عندك شي ما. لا عندي غير الماء القاطع الا بغيتيه. فيا العطش، سيري للبير باش نتهناو منك في مرة. بالحرام لا عاود تعتبتو. مشاو خلاني وانا مشيت لبيتي كنتلوى بالعطش، وعقلي كله مع شكون اللي كان كيعيط ليا من البير بسميتي. سمعت دقان في الباب، نط حليتو لقيتو غير واحد القرعة ديال الماء المعدني حدا الباب. ما سولتش في شكون مولاها، جغمتها جغمه وحده ومشيت كملت نعاسي. فوق العماريه كندير باي باي وانا حشمانه وخدودي حمر، وكرموشتي لابس واحد القبيه على من زيناتو، واقف حدا الوالد كيصيفط ليا قبولات في الهواء. حشمني وماما كتمحي دميعاتها من الفرحة، وحمزة النجار كيفرق المناضه، وال discours كيغني عليا، والقاعه كلها مزوقه بالورد ومتلألئه بالمصابيح. واخيرا اصبح الحلم حقيقة. لا بلاتي اش كنشوف؟ الزاهيه البشعة جاية بعكازها، ضربات بيه العماريه وجيت على راسي مزدوخه. لا حليت عيني في الواقع لقيت الزاهيه مطيحاني من الناموسيه ودايره ليا عكازها على عنقي، وداك العرس ما كان غير احلام وردية. نط عند جدها بديت كنقج فيها، فين هو كريم؟ فين هي العماريه؟ فين هو با؟ فين انا؟ بصوت مخنوق. طلقي، علاش نزلتيني من العماريه المجرمة؟ واش تشيرتي؟ انا اللي غنشير بوك مع هاد الجبل الا ما رجعتينيش فين كنت. شي حاجة شدتني من اللور وزدحتني مع الارض، عاد تواقت. والله ما كانوا جنونها معاها تتبات اليوم مغطيه بالتراب. قليلة الحياة خارجه ليا تا في حلامي، بغيت ليها العقر. واش حماقيتي؟ بعدي مني، اللي فيا يكفيني. بديت كنبكي. كريم؟ لا لا هادي تشيرات. نوضي يا بنيتي، نوضي جمعي الوقفة وجمعي الدار وطيبي الفطور وكملي بكاك الا بغيتي. راه الا ناض هذاك وما لقى والو ما غنبقى لا انا لا انتي. بالبكا. اها وانتي اش غديري بالسلامة؟ انا غنمشي للسوق، ديني معاك عافاك. لا. قالت هضرتها وخرجات، وانا جلست نكمل بكايا. مليت هاد العيشة والله، حرب بين جوج وانا ما عندي تا دخل فيها، ما كيهمني لا دار لا صداع، بغيت غير شي نهار الناس مرتاحة. ملي جابني با لهنا وانا في العذاب، ما حيرتي للجن ولا الانس. واللي بقى فيا هو تا حد من عائلتي ما رجع سول فيا واش حيه ولا ميته، واش واكله ولا فيا الجوع. واللي تشكى باللي كانوا كيقلبوا ليا على السبه وما قالوا ربي تهناو مني. لهاد الدرجة تا حد ما كيبغيني وتا حد ما حاملني. خطا صغير دفعت ثمنه كبير. تنهدت ومحيت دموعي، ولكن الخنقه باقا فيا. جمعت داكشي اللي خاصو يتجمع، وملي جيت نطيب الفطور ما لقيتش الماء، ومشيت للبير نسقي، وانا كل امل يخرج عندي شي جن ويدفعني ويغرقني فيه، ولا تخرج عندي داك الكوبرا ديال البارح تقتلني وتهنيني. ولكن ما خرج عندي والو. عييت وتنموت ما بغاتني. اش ندير؟ رجعت للدار بيأس وطيبت الفطور وحطيته وبديت كنفطر في الصاله manger. راه واخا حزينة ودموعي كيطلو من عيني وباغا نموت، ولكن كرشي ما نفطرش فيها، حيت تا حد ما يحزرني وسول فيها واش واكله ولا شاربه. اصلا تا حد ما سوق ليا وتا حد ما كيبغيني. نفسيتي متأزمه وزادت تدمرات ملي شفت داك القندوح جاي. بنت الشارفه قلت لك ما نبقاش نشوف وجهك. ما رديتش عليه وجمعت الوقفه، ما فيا اللي يهضر ويصدع مع راسي. جلسي جلسي تجلسي على الشوك. رجعت جلست وانا كاع ما مسوق عليه، عارفه باغي يجبد الصداع. الشرفة مشات للسوق، ملي عارف لاش كتسول، علم الله غاش غتجيب منه. خاصني نسكانيها قبل ما تحط رجليها في الدار، حيت البلا ما كيجبد غير البلا. بغى يقول شي حاجة ورجعها، بدا كيحك في راسو، باين عليه كاع ما شابه نعاس غير من عينيه اللي دايرة عليهم الكحوله. الله يعطيك الصحة بعدا، عجبتيني في الشرفة في الصباح. كون غير قتلتيها هي تمشي للقبر وانت تمشي للحبس، وانا نبيع الدار ونمشي نتفطح في شي قنت. بديت كنشوف فيه باستحقار وعدم المبالاة، وحنيت راسي على ماكلتي. شكون هاد كريم؟ ندفع الغالي والنفيس باش نجيبو ليك. بينما داك البكا اللي بكيتي قبيلة ديري على ودو المستحيل، تزايا تقدري تصفيها ليه على ودو ياك. دخل سوق راسك، واش ما عندك شغل غير مقرق في الدار؟ ماشي شغلك. اجي ما تكونش شي فقيه بحجاباتك، حيت بكل احترام انت الوحيد اللي كمل في هاد الدار النهار وزاد عليها السيمانة من الفوق. لا واه النبق، من نهار جيت لهاد الدار ما بقى كيجيني النعاس ولا كنشوفو، ولكن انا ماشي خواف باش نهرب وداك الشارفه بيا ولا بها. علاش اش كدير ليك؟ في خباري استسلمات غا بلاتي عليها وعلى هذيك اللي كتضل تصيفطها ليا كل ليلة. شكون؟ ما نعرف الجدرها، شي وحده بحالها الله يعطيهم الخلا. كل ما كنغمض عيني كتبان ليا وكنحس بها قريبه مني وكتدخل فيا، ولكن غير كنحل عيني كتغبر. لداكشي الليل كله وانا مبرق عيني، وحتى الكاميرات ما كيبينوا والو، والقران اللي كان عندي غبروه الله يعطيهم الموت. ما دايش ما دايش، ها هذاك غير المس العاشق، ها راها عاشقك مسكينه. تجنون ما سلموش من جمالك الفتاك، عليك غناو ذنبك ايه ذنبك بحبك ومالك. راه اللي كيتزوج نيه كيولي غني مليونير، غير توكل على الله باش تولد شي خنافش بحالك نشبعو غير زين في هاد الدار. كون كان الخوخ كيداوي كون داوا راسو، كون غير رجعوني غني كون دبروا لكم على فين تسكنوا، هما اللي ولاو تقريبا من عائلتكم، ما يخليوكمش تدلوا على واحد بحالي. صافي صافي بلا ما تجبد السينتا تاني. جمعت الفطور ونصبت الغدا وجمعت حوايجي ومشيت للعين نصبان. هاد العين كانت بعيدة شوية على الدار وسط الشجر، كانت على شكل قوادس عاليا ديال الحديد خارجين من واحد الجدار ترابي كيكبوا في واحد الجهة داير عليها الطين، وهاد الجهة كتكتب في جهة اخرى ديال التصبين وما جواره، والماء منها بارد متلج، ومع كان البرد صافي كمالت. بقيت فرك فرك تطابو جنابي، يا لطيف تقول كانوا مغمسين في الزفت والقطران. بقيت شي ساعتين وانا كنصبن عاد ساليت، عصرتهم وحطيتهم في السطل، ويلا جلست نرتاح شوية باش نمشي بحالي، وانا نسمع شي صوت بحال ديال بنت صغيرة كيعيط دنيا دنيا. بديت كندور نشوف شكون، والو ما بان ليا حد. شوية بديت كنسمع شي ديال الزطامي، هزيت سطلي ومشيت لجهة الصوت. بالمفاجاه كان باب جلابته المعهودة، كان راد بظهرو وغادي. بقيت تابعاه بالجرا باش نوصلو، ولكن كل ما كنزيد بسرعة تا هو كيزيد. با تسنى تسنى عافاك، كنت عارفك غتجي وما غتخلينيش في هاد الجبل. با جيتي تردني ياك؟ والله ابا ما نعاود من اليوم، غير هضرتك اللي نسمع. عافاك ما تخلينيش، راني تبت ودوزت اسوأ ايام حياتي. با توحشتك انت وامي، عاد عرفت بقيمتكم في حياتي. من اليوم برضاكم غنعيش، عافاك سمح ليا. واخا هكاك كاع ما دار عندي، بقيت تابعاه حتى وصلنا للبير ووقف قدامه. يلا بغى يدور وانا نسمع داك الحقير كيغوت من اللور: او درت كان بعيد، بنت الشرفة اجي تشوفي شنو جبت، تجيك في الراس، من اليوم ما نعاود نشوف خنشوشك. درت عند با، ياك با؟ لقيت غير الريح، اما الوليد ما بان ليه الاثار. با فينك؟ بديت كندور في جنابي كالحمقى وما لقيت حد. ما حسيت غير برجليا خواو بيا وطحت الارض، ما عرفت فاش نفكر، تصدمت. هزيت يدي غطيت وجهي وبديت نبكي على الزر المنحوس. ما حبست حتى حسيت بشي حد واقف حدايا. بديت كنطل من بين صباعي وهو يبان واحد مولاي الكلب قدو قد الخلا، ريوقو مزلاين، رجلي اللي كانوا فاشلين رجعوا روايض وعلاق. انا كنجري وهو تابعني وكيهوهو من الفوق، وداك البعر غير ضحكولي اللي كيتسمع. هو شبع ضحك وانا شبعت خلع، وما حبست حتى عيط ليه بسميتو وحبس. عاد تنفست السعداء. ها جيتو مع بعضياتكم، والله اللي يشوفكم يقول طوم وجيري. تشوف العمى وجمع عليا كلبك، ما تقوليش ليا كتخافي من الكلاب. ها لا ما كنخافش من الكلاب، اما هاد الوحش ديالك تبارك الله عليا ملي ما تلقاتش في سروالي. ها من اليوم انتي والزاهيه وانا وكارلو تنشوفو شكون اللي يغلب. اخويا الغالب الله، استسلم غير بعد مني انت وكلبك. الخلا والقفار ما قلنا باس، اضرب جنون دوزناه، مسينا على هاد بنادم وصبحنا على الزاهيه تا هي دوزناها، ولكن الكلاب ارفعوا رايتي البيضاء. من بعد الفقصه ديال با والخلعه ديال الكلب يكونوا طاحوا مني 4 كيلو مع داك الجوايه الجوج. عاد جات الزايه من السوق بعكازها كتعرج، مسكينه سكناها الكلب ومولاه ملي ما لقاو عندها والو. دوزها واخا هكاك هددها بالكاميرات اللي شاف عليها شي حاجة غتمشي خلا. من بعد تغدينا وضربتها بواحد النعسه نرجع فيها غير النفس. ضرباتني الفقه مع 4 على صوت الحيدوس، مسكينه سكنها الكلب ومولاه ملي ما لقاو عندها والو. دوزها واخا هكاك هددها بالكاميرات الا شاف عليها شي حاجة غتمشي خلا. من بعد تغدينا وضربتها بواحد النعسه نرجع فيها غير النفس. ضرباتني الفقه مع 4 على الصوت ديال الحيدوس. نط كرشي مهاوشه كنقلب منين. سولت الزايه وقالت لي كاين واحد العرس في الدوار لتحت. سمعت عرس وبديت نحزر ونرغب ومع دموعي غا على سبه اليوم. استغليتهم تا هما بديت كندمع عليها تديني نحضر ليه، ولكن رفضات رفضا قاطعا بحجة صحاب الدوار كاع ما كيحملوها، وهي جنونها ما كيخليوهاش تسكت الا شافت الباطل. واخا هكاك عييت ما نحاول معاها، ولكن سدات في وجهي كاع البيبان، تيأست. هو يبان ليا ال plan في بطلنا العزيز اللي غير شافني قلب الدورة، ولكن هاد الحيل ماشي معايا. تبعتو كير الزواق وبديت نحزر فيه ونتملحس عليه ونتمسكن ليه اها باش نمشي معاك. وداك الساعة الا كان الزايه جابت شي بخيرات من السوق تقضي الغرض، ياك ما بنت ليك عندي القرون وياك كاينين الكاميرات. اها الا دارت شي حاجة ما نوصل للدار تكون دارت اللي دارت. عافاك كلبك كاين وحنا دغيا نرجعو، ياك عندنا الطونوبيل. الله يخلي لك ما عزيز عليك، الله يزوجك بالبنت اللي كتبغي ويحرق داك الجنيه اللي كتظلم طايره عليك الناس. الله يحن عليك راني مهاوشه وانا مالي، اجر كبير في سبيل الله غيتزاد في ميزان حسناتك. بدا كيطلع فيا ويهبط يسحبني كيدبر على شي معيور جديد، ولكن صدمني ملي وافق. اح على فرحه، وحيت ما ديما نلبس جادت عليا الزاهيه باحسن ما عندها، واخا جاني شوية عريض ولكن في العرس غنحزم. وعطاتني واحد التريكو ديال الصوف نلبسو من الفوق على البرد. الزاهيه نعم سمحي لي على كل شيء، على مالكي ما غترجعيش؟ راه غير تحضري وترجعي. عندك الصح، غنرجع وندير لك القباحات الثاني. خرجت من بيتها وانا عيني عامرين بالدموع، لا صافي واقيلا زدت فيه اليوم بالبكا. منين حلمت براسي عروسه وانا ماشي لهيه. خرجت انا ومول الدار وانا مخبيه فيه على ود الكلب. ركبت معاه في الطوموبيل ومشينا، ومع كانت الارض مرويه بالشتا ديال البارح كانت خطيرة، ولكن حتى السيد اللي راكبه معاه خطير عرف يسلكها. واخيرا وليس اخيرا وصلنا لخيمه العرس، والحيدوس كان على برا. بلا ما نفكر دخلت مع الحدوث ديال العيالات وبديت كنغني ونتمايل معاهم. مول الدار تا هو دخلوه مع الرجاله، ها ضحكني وهو كيهز رجليه وكتافو. المهم بردت غدايدي وخرجت كاع داك الخلعة والفقصه اللي دوزت. من بعد الحدوث دزت ركزت ليهم، واخا ما كنعرفش مزيان، ولكن لقيت استحسان في عينين الناس. ومن بعد درنا للشعبي داك الساعة ارك الفراجه، ما حبست رجلي ما بقاوش قادرين يهزوني. ما سالينا حتى 8 ديال الليل، تعشينا وخبيت الحلوة وشوية ديال اللحم للزاهيه. اما خونا في الله كل مرة يطلع عليها من التليفون يشوف اش كدير. سالينا ويا ريتنا ما سالينا، الجو كان بارد ولكن سخناها بالتطبال والدرديق. وحنا وقت العودة اللي يلاه شدينا الطريق وبدات الشتا كطيح، الطريق ولات صعيبة، نحبسو ولا نكملو؟ اللي بغيتي، ما خايفاش نكملو. لا ياك انت كتسوق وانا كنثق فيك. باينة واخا شفتك حيدتي الهوايش، انا صدمتيني فيك بحشمه، ها غير شوية وصافي. بصدمة شوية، علم الله شنو هي بزاف عندك. بشوية كون بقينا حتى الفجر عاد نقول بزاف شوية. دار واحد الضحكة ما بغاش يبين راسو كيضحك، ولكن ما كاين باس. بقينا ساكتين تسمعنا الصوت الرويضه وحلات في واحد الحفرة عامرة بالماء. كتعرفي تسوقي؟ لا. ايوا خرجي دفعي. اويلي على ندفع، جهدي كله عطيتو في الركزه، داكشي فاش حادقه. يلا اجي لهنا لبلاصتي، وراني منين نكسيري ومنين نفراني وراني كيفاش ندير. خرج هو وبدا كيدفع وبديت كندير داكشي اللي قال ليا. وبعد عده محاولات خرجت الرويضه من الحفرة، ولكن اللي ما كانش في الحسبان هو الطوموبيل زادت واخا فرانيت ما بغاتش توقف، بحال شي حد كيدفعها بقوة خيالية. ما حسيت براسي تدخلت في واحد الشجرة كبيرة حتى طاح واحد الغصن ديالها، هرس الجاج قدامي. اما انا تكوفرت، حسيت براسي محبوسة وراسي بحال تهرس، النفس تقطعت فيا ودمي بحال جمد، وجسدي ما بقيتش حاسه به، وبين عيني كدوز حياتي كاملة قدامي بحال شي مقاطع ديال الفيديو. ملي كنت ساكنة في الدار جدي، وملي وليت ساكنة مع والديا، ونهار جرى عليا با من الدار، ونهار وصلت عند الزايه وحلمي وانا عروسه، الفرحة الخلعة البكا كلشي حسيت به. سميتي كنت كنسمعها مجهده وغدا وكينقص في ال volume حتى ما بقيت كنسمع والو. سالات الصور ديال حياتي وغمضت عيني على جوج دمعات دافيين. لله ما اعطى ولله ما اخذ، وانا لله وانا اليه راجعون. دنيا ما مطيقش اليوم كيلوحوا عليك التراب، ما مطيقش جسدك ما بقاتش فيه داك الروح المرحه، ما مطيقش قلبك ما بقاش كيضرب ولسانك ما بقاش كينطق، ما مطيقش وليتي جثة هامدة. رجعي عافاك، رجعي وسبيني وعايرني كيف موالفه، رجعي ونمشي انا، رجعي ونحيد الكلب من حدا الباب، رجعي نقول لك غير سميتي ونقول لك شحال كنتي زوينة، واخا لسانك سليط ولكن عينيك كانت البراءة كطل منهم وقلبك كان بيض. ندمت علاش خليتك تسوقي، ندمت علاش ديتك لذاك العرس، ندمت اللي خليتكم ترجعوا للدار، ندمت لي انا جيت من الاساس. دنيا واش بصح متي والصافي مشيتي عند مولانا؟ واش عمرك ما غترجعي؟ شوفي والديك الحقيقيين جاو، شوفي شحال غيتعذبوا في غيابك. ماماك ما كرهاتش تدفن معاك، اما باباك نكذب الا قلت لك بلي شفت شي راجل منكسر بحالو في حياتي. شوفي الزايه المراة الشرفة اللي كانت واخا كتمشي على الكاز وقفتها، باقا ما قاده اليوم ما قاداش توقف على رجليها، وجهها الشرير الدموع ما بغاوش ينشفوا منه. شوفيني انا اللي متكبر اللي كنكره العيالات، اليوم ما كرهتش نكون بلاصتك. ما كنتش كنعرفك مزيان ولكن الله بوحدو اللي عالم. اليوم غنرجع منين جيت. عطيت للزايه الساروت ديال الدار ولكن رفضات وما بقاتش باغا تسكن فيها، وتا انا ما بقيتش باغي ندخل ليها حيت ريحه وجهك، الضحك، بكاك، غواتك، معيورك كاينين في كل جزء من داك الدار اللي داك الشي بعناها للناس جداد. دنيا ودنيا بعدك الله يرحمك، عمري ما ننساك، غتبقى ذكراك محفورة في القلب. وعلى فكرة سيلفياتك جاو زوينين مزيان اللي محيتي تصاوري ودخلتي تصاورك، حيت انت اللي غتبقاي حيه في قلوبنا. اما انا بذكراك غنعيش. وامي نط من الفراش بحال كنت غتصف شي بحر، لقيت الزايه ومول الدار واقفين ليا عند راسي وكيطلوا ليا على وجهي، وانا كنغوت كي شي حمقى. انا فينا هو؟ هو والزاهيه. شكون؟ انا الفقيه، الفقيه اللي كان كيدفني، مول الجلابه البيضاء وعنده اللحية خفيفة والغمازات، فين هو؟ الزاهيه: بسم الله عليك، راك كنتي غير كتحلمي. انا: على ما متش؟ هو بغضب والغوات من الفوق: مصاب كون متي وهنيتينا، الله يخليك بالخلا، طوموبيلتي كاملة شخشختيها، منين انتي منين؟ واش انا قلت لك خرجيها من الحفرة ولا زدحيها مع الشجرة؟ ياك سلحفان، وانت اللي كنتي كتبكي عليا فاش كانوا غيدفنوني وكتقول لي كنتي زوينة وقلبك ابيض وما كرهتش نكون في بلاصتك. انا كنبكي عليك انتي وانتي زوينة وانا اللي قلتها. دار عند الزاهيه: الشرفة دي بنت تزور راها بدات تخرف. عاود دار عندي: وانتي والله ونعاود نشوف قدامي تندفنك بيدي، وانا فين قلتها لك؟ بدا كيخنزر فيا وخرج، الله يخرج ليه التونيه في داك الغفاله. الزاهيه: اش وقع؟ والو، غير من بعد داك الركزه اللي دردكتي والشطيح اللي درتي جاب الله حبساتك الشجره، اما كنا ريبتي علينا الجبل، وجاب الله مول الدار كان الطبيب شحال هادي، اما كون مشيتي خلا يومين وانتي مغيبه يا المسخوطه، وكان غير خليتوني نمشي راه كون شفتي الفقيه تبقاي غير حله فمك، على الاقل كنت غنختم حياتي على الزين حسن ما نصبح على وجهك انتي وياه. والله الا كون غير مشيتي ندير الزرده للمشاش وكسكسو للزاوج، ياك زايا؟ هو الا قالها جات معاه، اما انتي شدرت لك؟ قطعتي ليا الكسوة الزوينة اللي كان كساب وصافي، تانتي خلف الله. واش ما بقيتش فيكم زعما؟ راه كنت بين الحياة والموت، واش ما في قلوبكمش الرحبه؟ كنا غنموتو بالخلعه. واش بصح زعزوعتي؟ دورا وجهها ويلا بغات تخرج، بديت كنغوت: الزايا، ما بقيتش كنحس برجليها. الزايا رجعت عندي وعطاتني بواحد القرصه رجليا، وصراحة ما بقيتش غير حاسه برجليا، حسيت حتى بالروح باغا تخرج مني. ضربتها بواحد الغوته الناس الدوار يكونوا سمعوني، اما هي خرجت ومشات بحالها. بقيت كنحك في القرصه وانا كل عظامي مدقدقين عليا. رجعت حطيت راسي على المخدة وبقيت كنتفكر في الحلم وكنفرنس. ملي كنتفكر وجا الفقيه، باين هذاك ماشي ديال هنا، غيكون غير راجلي ديال لهيه. وليت دايرة ليهم متحمره في الدار. اصلا انا في فترة نقاهه واخا كناكل بشراهه، ولات الزايه هي اللي كتجيب ليا الماكلة للفراش، وانا دايرة فيها عبد الحليم حافظ على فراش الموت. اصلا كلهم ضرورة والعكاز هو اكبر ضرر. حتى لواحد النهار الزايه ما جابت ليا لا غدا لا عشا، وانا كنشم بعويناتي ريحه الصوبه حيت نبغي تخشخش من الحادثه. تا وليت كنشك فيها نساتني. حيدت عليا بو عكزون ونضت كنعرج وطليت عليها من الباب. كانت هي ومولاي السلطان كيقصيو في الصوبه وانا مخليني بالجوع والهمري كيضرب فيا، حتى الماكلة ما مسامحاش. ما حسوا بيا تلقاوني واقفة ليهم عند الراس. فين هي زلافتي؟ في الكوزينه. اها، وما تقدرش نمشي ليها، شي حد ينوض. نزلتي من الفوق لهنا وما قدرتيش تزيدي جوج خطوات للكوزينه، الله ينعلك. بداو كيحمروا فيا عينيهم، يا قلبتو عليا وجهكم، بديتو تتفقوا عليا. دورت عليهم وجهي بالنفخه، وبسرعة البرق جبت زلافه وبديت نكب لراسي ونشرب. كي بقيتي؟ جوج خطوات بقى لي للموت. الزايا عيانه بلا قياس، قلبي مرة يضرب مرة يسكت. قيسي قيسي جبهتي، العافية نايضه تكون واصله ل100 درجه اذا الا ما كانتش فايته. الدم ما بقاش كيتحرك فيا، كنحس به رجع خاتر. رجعت بياس détaché على تقليدي، غمزت الاخر: الزين فين ما نشوفوكش؟ داك الصوبه الا ما غتاكلهاش عطيها ليا. لا، ما غاديش نكملها وما غاديش نعطيها ليك، غنعطيها لكارلو، كارلو حسن مني. وعلى كارلو كيشرب الصوبه ديال الزاهيه؟ ها فخبارك عارفه سميت الكلب وما عارفه سميتك. ماذا يدل على ذلك يا عزيزي؟ الكلاب ما كتعرف غير الكلاب. وحلات ليا، حاشاك. ايوا شوفي الزاهيه على عينيك، سميتي غالي. بتمعن: غالي؟ بتعجب: غالي؟ دورت وجهي عند الزايا: غالي؟ لأول مرة كنشوف الزايا كتبتسم، أما أنا تشتت بالضحك صافي تبداو جنابي كيحرقوني. أما هو هز يدو وخبطها على الطبلة، رجعت ضحكتي الشاقة: أه، شحال فيك من غرامة غالي؟ الزايا معانا غالي في الطبلة وحنا كنتعشاو بالصوبة. وجوه الفقر. غالي، ها اسم ليس على مسمى. ناض مشى بحالو وخلاني كنبلبل بوحدي. خلاتني الزاهيه تساليت هضرتي وتقشابي على السميه. دنيا يا عيون دنيا، تبعيني نهضروا برا. خرجات ولبست كبوطي وتبعتها مع كان زفزوفي والشتا كتنقط. الى هنا نكونوا سالينا الجزء الرابع من قصة المنفى الغريب، ونتلاقاو ان شاء الله مع الجزء الخامس.